فين اخوتي؟ كلشي هو هذاك، صحيحه، امور العائله، الله يستركم ليا الرجال. اليوم جينا باش نديرو réaction على الالبوم ديال l'inconnu مورا sortie ديالو اللي سيناها كاملين. شحال وحنا كنسينو مورا عامين ديال السكات، ديال ال dépression، ديال المشاكل. غادي ندويو على الالبوم ديال l'inconnu Split اللي خرج le 27 مارس 2026، مورا واحد show كان le 26 باش الناس يديروا listening party ديالهم باش يسمعوه. اول حاجه، هذا الالبوم هذا جا مور واحد السكتة ديال عامين من عربي في 2021. هذا ال projet كان فيه 17 track، فيهم واحد التنوع بحال شخصية exactement ديال Split اللي كان في الفيلم، اللي فيها شي بزاف ديال الشخصيات مجموعين في personnage واحد. بحال l'inconnu بغى يبين لينا الضعف ديالو الانساني، en même temps بغى يبين لينا داك الايجو ديال الالين ديالو. هاد الالبوم هذا جاو فيه بزاف ديال التراكات، بزاف ديال الفيتات اللي كانوا عليهم انتقادات بحال ديال زمضان وديال شينيغامي اللي actuellement طار من Spotify، ما عرفناش علاش، واش شي sample فيه شي copyright، شي حاجه ما تاكورداش، ما تفاهموش. وكانوا فيتات حتى هما زوينين اللي بحال اللي مع منال، حتى هو كان feat واعر اللي دابا راه داير الدو في les radios، عرف يكوميرسياليزي راسو في هذا. ال feat مع دراغانوف حتى هو كان feat مزيان، ونقدروا نقولوا حتى les streams ديالو راه حتى دابا راه داخل في top 50 في المغرب، والالبوم تقريبا كامل دخل في ال top 50. راه نقدروا نقولوا l'inconnu شي غير l'intro ديال الالبوم ديالو راه واعر. بزاف ديال الناس كانوا كيسينوا l'inconnu ديال عربي ولا l'inconnu ديال هي بعيدة وتصوير شاف جنبي. صافي، راه هي دابا جات ومشات وطراو المشاكل، وفهمتي، راه هادشي اللي الناس ما كيفهموش، هادشي اللي ال public ما كيفهموش، هادشي les attentes ولاو عندنا مطلعين حنا لبرا، باغيين نسمعوا ترافيس سكوت بالدارجه. حتى ال direction artistique ديال الالبوم جاب واحد الطريقة مختلفة اللي السيد كيهضر فيه على داكشي اللي طرا، اللي ما بقاش كيتيق، داكشي د الزنقه، داكشي les feats ما عجبوش les fans ديالو. les fans ديالو كانوا كيسينو des feats internationaux. ما جبتي مروان موسى، منال راه بنت البلاد، داغانوف فايت ضارب معاه، ما كيكريتيكيو مزيكا. حتى نتايا قول لينا في commentaire اش كيبان لك، وتا انت من حق. les reviews اللي كانوا عليه راه كانوا feedback مزيانين. mais ما بغيتش نختار مراتي، بغيت نختار موت ابن الباش باش درتهم باش هتفي. ولا قلتي لي اخويا كنلحسو ولا خماس ديالو، راه بحال اللي قلتي لي اخويا ميسي كي ماركي وكنقول واو. شفتو ال réaction ديال الياس عليه، الياس المالكي عجبو، قال زعما بلي راه ما كنلحسوش بنادم، زعما عجبو راه. احلامنا ماشي مادية، خوك بيت رجوله. قود، احلامنا ماشي ماديه، مقود. لا ما الناس عاطفي. قود. قلتي بحال كنزي. فاروق لايف دار عليه review، يعني راه عجبو، شرحو، عطى ال détails ديالو. المهم الشباب، احسن حاجة نقدر نقول لكم دابا هي تعطيونا ال feedback ديالكم نتوما، اش بان لكم نتوما في هادشي، ماشي انا اللي تنعطيكم الراي ديالي. هادشي هذا غير كانوا اراء ديال ال public. حتى لهنا غادي نكونوا سالينا، هذا كان غير الراي ديالنا والفيدباكات ديالكم والكومنتات ديالكم اللي شفناهم وسويناهم. حنا عطينا الراي ديالنا، الراي ديالكم نتوما خليوه لينا في كومونتيرات، قولوا لينا اش بان لكم. يوتيوب يوتيوب يوتيوب، الله معكم، تحياتي، تهلاو العائله، peace peace peace.